بس نحن عنا معلومات عن هذا الاختطاف، لهيك وصلنا لهنيك بالوقت المناسب. خرب كل شي ساوينا. شو؟ معناتها خطتي مشي حالها. شو قصدك خرب كل شي نارين؟ يعني وينها اختي؟ هي منيحة؟ مانسي، أنكيتا كانت قدامي. أنا كنت رح سلم الفدية وبادلها فيهم، بس فجأة اجت الشرطة وخربوا كل الصفقة. انت قلت انك بتقدر تتولى كل شي لحالك وتجيبها، مو هيك قلت؟ مانسي اهدي روقي. لا استنى، انت ليش اخذت الشرطة معك؟ ما بتقدر تساوي هذا الشي لحالك؟ اذا كنت خايف كان لازم تخبرنا. مانسي اهدي، هو ساوى اللي بيقدر عليه.